Jungle. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك بالنسبة للحصة ديال اليوم نشوفوا إن شاء الله السيركوي دو ريفروديسمون. السيركوي دو ريفروديسمون ولا نظام التبريد بواسطة سائل التبريد. دونك هذا النظام هذا تيكون وسط المحرك، بمعنى ليكيد واحد البرودوي بحال الماء تيسيركولي وسط من الموتور. الدور ديالو شنو هو؟ سي ايفاكوي ولا ديغاجي لا شالور، كي يعني كينقص لينا من ديك الحرارة ولا كيديغاجي ديك الحراره ديال الموتور. منين كتجي ديك الحراره كتجي من لا كومبيستيون، يعني داك الاحتراق اللي تيكون تنتج عليه حراره لا شالور. خصنا باش الموتور ما يوصلش لواحد درجه الحراره اللي هي عاليه، خصنا نديرو ان سيستيم اللي كيديغاجي هذيك لا شالور من المحرك باش ما يسخنش لينا، وإلا سخن غادي البياس غيمشي ديال البياس. بالنسبه للسيركوي دو ريفروديسمون، السيركوي دو ريفروديسمون مناش كيتكون؟ عندي فيه لا بومبا او وكاين رادياتور، وعندي ان اليمون اللي هي الترموستا، وعندي الفاز ديكسبونسيون، وعندي الايروتيرم. دونك الايروتيرم عندي هنا لا بومبا او بومبه الماء، الضوء ديالها راه غنشوفوا الضوء ديالها بعد قليل ان شاء الله. وعندي رادياتور، وعندي هادو لي زيليمون ديال السيركوي ديال الريفروديسمون، وعندي الفاز ديكسبونسيون، وعندي تيرموستا، وكاين الايروتيرم رادياتور اللي كتكون عندي ولا طابلو دبور اللي كنستعملها في الشوفاج. بالنسبه للموتور، ملي تيكون عندي افروا، ملي تيكون عندي الموتور بارد تيبقى يدور عندي الليكيد، تيبقى يدور عندي وسط المحرك. اون فوا تيسخن الموتور كتحل عندي الترموستا هذه باش كتخلي الليكيد كيمشي فير لو رادياتور باش كيعاود يبرد وكيعاود يرجع للمحرك انسي دو سويت. كتبقى ديما لا طومبيراتور ديال الموتور باش تبقى عندي لا طومبيراتور مزيانه، ما يسخنش عندي الموتور. كيفاش؟ ديما هاد ليكيد دو ريفروديسمون تيخدم عندي من الموتور يمشي يبرد في الرادياتور، من الرادياتور كيرجع للموتور تيسخن الى اخره، تيبقى ديما في هذا لو سيكل هذا. بالنسبه لا بومبا او بومبه الماء الدور ديالها سي اونتريني لو بلو سوفون، يعني كدور اما باركوروا ولا باركوروا ديستريبيسيون. الدور ديالها هو كدور ليا الماء في وسط من الموتور، وبيان سور عندها حتى بالنسبه لذاك الماء اللي تيخرج عندي من المحرك الرادياتور، هي اللي كتبقى ديما اون روتاسيون باش الماء كيبقى يدور. بالنسبه للترموستا هي ان اليمون اللي هي كتسمى تيرموديلاتابل. الدور ديالها سي ريغولي لو ديبي ليكيد دو ريفروديسمون في الرادياتور. هي الدور ديالها ملي كيسخن، يعني ملي تيسخن الماء اللي كاين وسط الموتور كتحل. ملي كتوصل لواحد لا طومبيراتور ديال 85 ولا 87 ولا 90 كتحل وكتخلي داك الماء كيمشي فير لو رادياتور باش يبرد، وبالتالي غادي يرجع ليا ثاني لا بومب ويرجع للموتور. دونك هذا هو الدور ديال الترموستا. دونك الترموستا كتحافظ ليا على الحراره ديال المحرك، وكاين بعض الاخوان اللي تيحيدوها من الموتور، هي ما خصهاش تحيد، خصها تبقى. الترموستا الدور ديالها مهم في المحرك. عندي الرادياتور الدور ديالها سي ديسيبي لا شالور، يعني كتفرق داك الماء باش كيسهل يبرد، من طبيعه الحال بمساعده ديال الموتوفونتيلاتور اللي كيجبد لير فري، كيجبد الهواء من برا وباش يضربوا على الرادياتور باش داك الماء اللي تيدور عندي وسط الرادياتور تيبرد. وتيكون فيها دو فيتاس، برومي فيتاس و دوزيام فيتاس. بالنسبه لا كوموند كيفاش كتخدم هذيك الفونتيلاتور، سواء كتخدم بار كالكولاتور بالنسبه للسيارات الحديثه كتكوموندي فيها الكارت مير ولا الكالكولاتور موتور، ولا بالنسبه لبعض السيارات اللي هما السيارات اللي شويه قدام كتخدم عن طريق هذا اللي كيتسمى تيرمو كونتاكت اللي تيكون في الرادياتور.
بالنسبه للفوليوم، الفوليوم د ليكيد دو ريفواديسمون، الفوليوم د ليكيد دو ريفواديسمون يعني النيفو ديال الماء، النيفو ديال الليكيد راه كيطلع ملي كتكون الطوموبيل، ملي كتكون الطوموبيل سخونه كيطلع هذاك النيفو، حيت كتزاد لا بريسيون، كتزاد عندي لا بريسيون و ميم طون كيطلع شويه داك النيفو ديال الليكيد. والعكس بالنسبه ثاني لافروا، افروا تينزل عندي داك الليكيد. داكشي علاش هاد الفاز ديكسبونسيون الدور ديالو شنو هو، سي ريزيرفوار د ليكيد. دونك لاحظوا معايا هنا كما قلنا ملي طلعت لا طومبيراتور زاد عندي النيفو ديال الليكيد. والبوشون بيان سور ماشي بوشون عادي، هذا بوشون سبيسيال، بوشون سبيسيال اللي تيكونوا فيه دو كلابي، دو كلابي دو بريسيون اي كلابي دو ديبريسيون. كما كتلاحظوا هنايا راه هذا فيه دو كلابي. وهاد البوشون تيكون بارفوا فيه كولور، واحد الكولور على حساب لا طومبيراتور ولا لا دوغري دو طومبيراتور. بالنسبه لي كونترول، لي كونترول et l'entretien de circuit de refroidissement. دونك السيركوي دوا être ريزيستي داك الليكيد اللي كنهضروا عليه دابا، خصو يكون ليكيد اللي هو يكون مزيان. علاش؟ حيت خص يكون فيه مميزات انه ما كيجمدش دغيا، وكيتحمل الحراره وكيابسوربي الحراره وتيجمع لينا دوك الاوساخ اللي كيكونوا عندي في السيركوي. دونك هذا خصو يكون ديما نديروا واحد لا كاليتي ديال ليكيد دو ريفرواديسمون اللي هي مزيانه في الطوموبيل. وبيان سور كاين الفرق بين الماء، كاين اللي كيدير الماء عادي، كاين اللي كيدير الماء ديال الباهيه الى اخره. دونك الماء اون جينيرال اللي كيتباع في لي سوبر مارشي، هذاك الماء ما عندوش الخصائص نهائيا ديال هاد ليكيد دو ريفرواديسمون. والليكيد دو ريفرواديسمون راه خصو يتبدل، يعني تبدل بيريوديكمون. عنده تقريبا كاين اللي 40,000 كاين اللي كيدير 60,000. ديما الا بغينا ناخذوا هاد المعلومات امتى كيتبدل هاد الليكيد، خصنا ديما نرجعوا للكونسيسيونير ولا نرجعوا لا ميزون ولا نرجعوا للكتيب الصيانه ديال ديك السياره. بالنسبه ديما خصنا نحترموا لي كونسين دو سيكوريتي، يعني الوقايه راه هي كلشي في لوطوموبيل. دونك اول حاجه خصني نرد البال الفونتيلاتور اللي تكون كدور وندير يدي، يعني الطابي الفونتيلاتور ما عمرني ما نحل بوشون ملي يكون الموتور سخون، يعني غادي يطير عليا الماء يحرقني، وما نخلطش لي ليكيد، ندير واحد الليكيد بشكل ونزيد عليه برودوي الى اخره. ونحاول ديما ما نديرش الماء ديال الروبيني، وخصني نعرف بان داك الليكيد راه فيه مواد سامه، فمواد سامه ما خصنيش نديرو في البلايص اللي حساسه ولا نشربو ولا. وبالاضافه الى انه ما خصنيش نخوي في لا ناتور، حيت يكونوا فيه دي برودوي توكسيك. ما خصنيش نخويه في بلاصه ديال الشجر ولا نخويه على يديا ولا نغسل به، لا. ديسفونكسيونمون ملي تيكون عندي خلل في السيركوي اوتوماتيكمون كتطلع ليا السخونيه وكتشعل ليا بولات السخونيه. في هذه الحاله خصني نقلب على المشكل فين كاين. يعني اول حاجه غادي نفيريفي، اول حاجه خصني نفيريفي هي النيفو ديال الليكيد. خصني نشوف النيفو ديال الليكيد واش مزيان ولا لا في الفاز ديكسبونسيون. وبيان سور كاين بعض الماتيريال ولا لوتياج اللي هو سبيسيال اللي كنقلبوا به واش عندنا دي فويت انترن ولا دي فويت اكسترن في هذا السيركوي هذا. وبالنسبه للطريقه كيفاش نقلب، هادشي كيختلف من سياره لاخرى ومن موديل لاخر. دونك ديما خصني نتبع الكتيب ديال السياره. بالنسبه للبوج، يعني السيركوي ديال الريفرواديسمون كيتسمى سيركوي فيرمي. يعني اون فوا خصني نحل السيركوي دو ريفرواديسمون، خصني نعمر، يعني منين نخوي ليكيد دو ريفرواديسمون في الموتور خصني ندير لا بوج. كيفاش لا بوج؟ يعني طرد الهواء، يعني طرد الهواء من السيركوي. كاينين دي بوشون اللي تيكونوا سبيسيال بور لا بوج، يعني خاصين ديال لا بوج. وبالنسبه بالنسبه للدوكيومونطاسيون تكنيك كنلقاو فيه كل طوموبيل ولا كل موديل ولا كل صنف تلقاو طريقه باش غادي ندير لا بوج. يعني كنخدموا ديما بالدوكيومونطاسيون تكنيك ديال ديك السياره. السيركوي دابا غنتكلموا على السيركوي دو ليبريفيكاسيون.
السيركوي ديال ليبريفيكاسيون ولا السيركوي د كريساج ولا نظام تزييت ديال الاجزاء المتحركه في المحرك. هذا النظام اللي هو مهم حتى هو بالنسبه للمحرك. يعني الا كان عندي خلل يقدر يتكولا الموتور، بمعنى ما يبقاش خدام والبياس اللي هما موبيل كيلصقوا على بعضياتهم. دونك هذا اختصار بالنسبه للسيركوي دو ليبريفيكاسيون. بيان سور تنقول سيركوي دو ليبريفيكاسيون بمعنى انه عندي الزيت كتسيركولي وسط المحرك. les éléments de circuit de lubrification. Les éléments de circuit de lubrification يعني تتكون عندي من كارتر دويل، اون بومب ا ويل، وعندي واحد لي شونجور اللي كيكون بارفوا ماشي ديما في كاع المحركات، وعندي فلتر ويل، وعندي ان تيرمو مانو كونتاكت ولا كيتسمى كابتور دو بريسيون دويل. دونك كما قلنا هنا الكارتر تيكون عندي غالبا دابا في السيارات الحديثه تيكون اون الومنيوم، كاين اللي كيكون اوناسي بالنسبه لي زونسيان فيكول السيارات القديمه، وكاين عندي بومبا ويل. بومبا ويل حتى هي فيها بومبا ديال الزيت، فيها انواع. دونك اللي غالبا اكثر استعمالا دابا هي بومبا ويل اونغروناج ولا اغالي. بالنسبه لهاد لا بومب كدور افيك شين، يعني كدور بالسلسله مع الفيبروكا. عندي في لي شونجور دونك لي شونجور اللي هو ايشونجور اويل، يعني كيسميوه لو ريفريجيرون، يعني الدور ديالو انه تيبرد تيبرد الماء بالزيت، يعني كيبرد ليا داك الماء اللي تيدوز، تيحاول يبرد ليا ينقص ليا من الحراره ديال الزيت اللي كاينه عندي في السيركوي ديال الكريساج. دونك هذه من جهه. بالنسبه للفلتر ويل، فلتر اللي هو كي إليميني دوك لي بارتيكول اللي تيكونوا عندي في الزيت. يعني مهم حتى هو كيتشونجا اشاك فوا، كل فيدونج بيان سور، كل فيدونج خصك تشونجي هذاك الفلتر ويل. وعندي لي كاناليزاسيون اللي كاينين انترن وسط الموتور، وكاين دي كاناليزاسيون تيكونوا بحال هاد الكاناليزاسيون ديال ليكيد دو رفوادي. بالنسبه للويل موتور ولا زيت المحرك، الدور ديالها هو اسيوري لا ليبريفيكاسيون اي ليميتي لو فروتمون. دونك كدير ليا العمليه ديال الكريساج ما بين لي بياس موبيل، وما كتخليش داك الاحتكاك، يعني كتريدوي الفروتمون وكتريدوي اوسي كتنقص ليا من دوك لي زيو، يعني التاكل ديال البياس. البياس بيان سور اللي هو ميكانيك، وعندها ايضا خصائص اللي هي مهمه. هادشي علاش الزيت ديال المحرك كتلعب دور مهم في لا دوري دو في ولا في حياه المحرك. يعني الا بغيتي الموتور يضرب لك واحد المده اللي هي كبيره، خصك ديما تستعمل زيت محرك اللي تكون اكثر جوده. ومنين كنجيب هاد المعلومات بيان سور هاد المعلومات اش من زيت غنستعمل اي نوع من السياره، ديما كنرجع للكونستركتور ولا كتيب الصيانه ولا كارني دونتوتيان. Et dans le carter. Donc, la pompe à huile aspire l'huile du carter est refoulée à travers un filtre dans le circuit d'huile et acheminée vers tous les points de circuit de lubrification. بمعنى أن هاد لا بومب ويل الضوء ديالها كتجبد الزيت من الكارتير وكتصيفطو لي زيليمون اللي هما موبيل. يعني كيجي الزيت كيطلع الزيت من لا بومب كيمشي كيتفلترا وتيمشي داك الزيت كيتفرق على لي كاناليزاسيون على هاد لي تيو باش كيتغريساو هادوك لي زيليمون اللي هما موبيل. ومن بعد ديك الزيت كتعاود تقطر فين في الكارتير ديال الزيت وكتعاود عاوتاني تروسيكلا وتعاود عاوتاني الزيت طلع من لا بومب تمشي تفلترا الى اخره. دونك هذا هو السيركوي ديال لوبريفيكاسيون ولا سيركوي دو كريساج. دونك كما كتلاحظوا معايا هنا الزيت هي كتطلع كتمشي من لا بومب للفلتر، من الفلتر كتطلع وكتفرق على لي بياس اللي هو موبيل، وكتعاود عاوتاني كتخوى هنا عندي في الكارتير، كتعاود ترجع للكارتير وكتعاود عاوتاني لو سيركل ديالها. Du joint.
بالنسبه للكارتير، الكارتير ديال الزيت هو اللي كتجمع فيه الزيت، كيكون هو لاباتي انفيريور ديال الموتور. دونك هاد الكارتير تيكون فيه واحد البوشون اللي هو كيتسمى البوشون د فيدونج، هو اللي كنحلو ملي كنبغي نخوي الزيت القديم. وهاد البوشون هذا تيكونوا فيه واحد لي جوان، اما تيكون جوان ديال النحاس ولا تيكون جوان ديال واحد الميطال. يعني هاد الجوان خصو يتبدل اشاك فيدونج. وبيان سور ديما كنرجع للدوكيومونطاسيون تكنيك ولا كتيب السياره ولا كتيب الصيانه الدوريه ديال هاد المحرك هذا. الدور ديال لا بومب اويل، الدور لا بومب اويل سي مانتونير اون بريسيون بور فير سيركولي لويل دون لو سيركوي دو ليبريفيون. دونك كتفرق يعني الزيت سو بريسيون في السيركوي. دونك هاد لا بومب تيكون فيها واحد لونغروناج، وبيان سور تيكون عندها واحد الكلابي اللي كيتسمى كلابي دو ديشارج ولا كلابي دو سيكوريتي. هاد الكلابي دو سيكوريتي اون كا ديال وقع ليا شي مشكل هنا كيتحل باش كيتخوى الزيت عندي، ما كيطلعش الزيت. دونك كيخوى عندي الزيت هنا في الكارتير. الانواع ديال لا بومب، دونك راه كاين انواع تقريبا واحد 4 ولا 3 ديال الانواع. بومب اللي فيها لونغروناج، بومب باليت. دونك كاين انواع بالنسبه ولكن الدور تيبقى ديما الدور هو واحد. الدور اللي هو كتاسبيري، يعني كتعطيني كتميتر مانتونير اون بريسيون في السيركوي. هذا هو الدور ديال لا بومب اويل. بالنسبه للفلتراويل، الفلتراويل الدور ديالو سي غوتيا لي بارتيكول ميتاليك. هادوك لي بارتيكول اللي كيجيوني اكوز ديال دوك لي زور نورمال، يعني تيكون عادي داك لي زور اللي تيكون عندي في المحرك. بالنسبه للفلتر، الفلتراويل دونك كيدخل ليه الزيت كيتفلتر هذاك الزيت وكيخرج الزيت باش كيمشي يتفرق في السيركوي. بالاضافه الى انه تيكون عنده واحد الكلابي اللي كيتسمى كلابي باي باس. كلابي باي باس الدور ديالو شنو؟ ملي كيتكون المطا الفلتر تيتحل هاد الكلابي وكيولي يدوز عندي الزيت سون فلتراسيون، بلا ما يتفلتر كيدوز الزيت وكيمشي كيتفرق. هذا في الحاله ديال نسيتي الفلتر ما بدلتيش ولا. بالنسبه لهذوك الفلترات اللي كيتباعوا عاديين في السوق ما كيكونش فيهم هاد الكلابي. ملي كيدخل المطا الفلتر يعني كيتفرقع، ملي كيتفرقع كتشتت الزيت وكتشعل لك بولات الزيت، ولا ما ديتيش البال غادي تكولا الموطور. بالنسبه لي شونجور، لي شونجور هو الدور ديالو انه كما قلنا ان كيحاول يبرد داك الماء اللي تيحاول في لي شونجور كيدوز فيه الماء وكيدوز فيه الزيت، ولكن كل واحد عنده الشومان ديالو، كل واحد عنده الطريق ديالو. هذاك الماء تيحاول ينقص من الحراره ديال الزيت اللي كدوز عندي ولا اللي كتخرج من الفلتر. بالنسبه لي كونترول اللي كندير في السيركوي دو ليبريفيكاسيون، اول حاجه كنفيريفي النيفو ديال الزيت، يعني نيفو دويل. في لاجوج ما خصوش يكون عندي فايت الميني وفايت الماكسي. بالنسبه للسيارات الحديثه فهي تيكون فيها واحد لاجوج ولا واحد جوج اللي كنقولوا فيها واحد الكابتور اللي هو تيعبر ليا ديما لا طومبيراتور، تيعبر ليا لا طومبيراتور وتيعبر ليا حتى النيفو دويل وكيافيشي ليا في الطابلو دو بور. يعني هادشي بالنسبه للسيارات الحديثه. بالنسبه للسيارات القديمه اغلبيه كلها كتلقى فيها لاجوج. ميم تبع السيارات دابا الحديثه كتلقى فيهم دو جوج، وحده جوج اللي هي الكترونيك اللي كتافيشي ليا في الطابلو، بلوس هاد لاجوج هادي اللي كتكون ميكانيك اللي كنفيريفي منها نيفو دويل. بالنسبه للمساله الاخرى ديال الفيدونج كيمشي على حساب الكيلومتراج. دونك على حساب الكيلومتراج خصني هذيك الزيت خصها تبدل حيت كتفقد الخصائص ديالها، وميم طون كتجمع الوسخ وكتجمع هذوك لي بارتيكول اللي كيكون ناتجه على الاحتراق. بالنسبه للفيدونج كندير الفيدونج على حساب الكارني دونتوتيا ولا شاك موتور عنده واحد لا بيريوديسيتي ديال الفيدونج. بالنسبه الفيدونج هذيك الزيت اللي كنريكوبيري اللي كنحيد من الموتور ما خصنيش بيان سور نخويها في لا ناتور، ما خصنيش نخويها في الطبيعه. وميم طون هذيك الزيت ما بقاتش صالحه ليا، يعني الا خويتها في لا ناتور حيت فيها مواد سامه كتاثر ليا على البيئه وكتاثر ليا حتى على النباتات الى اخره. دونك بالنسبه للزيت خصها تبدل اشاك فوا، يعني رومبلاسي بيريوديكمون. وداك الزيت راه كما قلت لكم ما خصنيش
اللوحو يعني يخوي في لا ناتور، كاين اللي كيخوي في القادوس، كاين اللي دونك هذيك الزيت فيها مواد سامة الإنسان يرد منها البال. بالنسبة للأنواع ديال الزيت، تقريبا أنواع الزيت فيها جوج الأنواع، فيها المونوغراد وفيها الميتيوغراد. دونك الزيت كتصنف على حساب لا فيسكوزيتي، اللزوجة. بالنسبة للزوجة ديالها، كاين اللزوجة اش كنقصد بها يعني ليكولمون، يعني القدرة على كيفاش كتخوى ديك الزيت. كاين اللي كتخوى ليا ساهلة بحال 5W30، وكاين اللي كتخوى ثقيلة بحال 15W30. وهذيك الزيت فيها ارقام اللي كنعرفوا بها اللزوجه، بحال مثلا 15W كتعني اللزوجه افروا في وقت البرد، و40 كتعني اللزوجه اشو، يعني اللزوجه ديال الزيت في الوقت اللي كتكون فيه اللي كيكون فيه الموتور سخون، الزيت كتكون سخنات. دونك اللزوجه ديال الزيت راه مهمه حتى هي، وخصني ضروري نحترم اش من لزوجه غندير لهذاك المحرك. باش كنعرف هادشي كنعرفو بالدوكيومونطاسيون تكنيك ولا الكونستركتور، ديما كنتمشى على حساب الكونستركتور. D'une défaillance de pression. بالنسبه لابريسيون ديال الزيت، عندي هنا هذا اللي كيتسمى المانو كونتاكت، هو اللي تيشعل ليا بولات الزيت. دونك الا شعلت ليا بولات الزيت خصني فيريفي واش المشكل في الزيت انسوفيزون، الزيت قليل، ولا كيكون عندي مشكل في المانو كونتاكت. باش كنفيريفي بهاد اللي كيتسمى مانو كونتاكت بريسيون دويل، اللي كنعبر به لا بريسيون ديال الزيت. ولا بريسيون ديال الزيت كنعبرها تقريبا في لي 3 ريجيم. تنعبرها في ريجيم الفي، كنعبرها الموتور خصو يكون عندي شو، وتنعبرها اون غالونتي. وبيان سور الطريقه باش كنعبر ولي دوني تكنيك اللي غنلقى في كل موتور فين تلقاهم في الدوكيومونطاسيون تكنيك يعني. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة. كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.